محسن القاضي، مقرر النقابة الوطنية للصحافة ومهن الإعلام لمدينة سلا والرباط. اليوم كما تلاحظوا أننا في واحد الاحتفال اللي هو فريد من نوعه، وهو اللقاء اللي غادي نتلاقاو مع واحد الشخصيات وغادي نوهوهم وغادي نشكروهم على جميع المجهودات اللي تيقوموا بها في هذه المدينة الجميلة. ومن بين الشخصيات اللي غادي نوهوا ولا اللي غادي نشكروا هما شخصيات سياسية وكذلك رجال النظافة وناس ديال المجتمع المدني وصحفيين واللي تيتواجدوا في مدينة سلا، لان مدينة سلا دائما تتمتاز بواحد الحركية، حركية لا بالنسبة للاعلام، لا بالنسبة للسياسة، لا بالنسبة للتراث، لا بالنسبة لجميع الاشياء اللي انها كتقدم المدينة للامام. وكنشكروا كذلك السي الكاتب الاقليمي للنقابه الوطنية للصحافة ومهن الاعلام السيد حسن بطاح، اللي تيقوم حتى هو كذلك بواحد المجهودات جبارة من اجل الايصال واحد الصوت ديال الناس ولا صوت واحد الشخصيات اللي تيكونوا تيسهروا على هذه المدينة. وحنا اليوم غادي نشكروا الجميع باش ان المدينة تزيد القدام. وشكرا. معكم الزرودي محمد، نائب رئيس مجلس مقاطعه تبريكت. وهذه المناسبة كنشكر جمعية الامال وجمعية ديال النقابات الصحافة اللي دارت هذه الالتفاته ديال التكريمات ديال هذا الشيء كيزيدنا غير تحفيز، وتنشكرهم جزيل الشكر. مع كنشوف بالنسبة للناس المكرمون منهم العمال ديال ميكومار، منهم العمال ديال سالانور، يعني الناس اللي كيخدموا لينا نهارا. هذا الشيء هذا كيزيدوا بواحد التحفيز وكيزيدوا بواحد الجهد. وكنشكروا المنابر ديالكم اللي فين ما مشينا كنلقاوكم، تنشكركم جزيل الشكر وبارك الله فيكم. السلام عليكم. اولا تنرحب بالطاقم ديال الصحفيين اللي حضروا يشجعونا على هذا النشاط اللي غنديروا، ولا الاولى هذا الحفل اللي هو شكر وتنويه لبعض الشخصيات في المدينة اللي هي رياضية وثقافية وتراثيه وجمعويه اللي تتستاهل كل التكريم. ومن ضمن التكريمات اللي غادي تكون ان شاء الله الرحمن الرحيم، وهي تكريم الناس ديال رجال النظافة اللي تيسهروا ليل نهار، والناس ديال شركة سلانور اللي كانت من قبل سلا كلها ظلام، وحاليا ولات كل شيء غادي في المسائل ديالو اللي هي زوينة. هذا التكريم هذا غادي يكون للسي الزرودي، بطل دولي وعالمي ونائب رئيس ديال مقاطعة تبريكت، على المجهودات حتى هو الجبارة ديالو، والسيدة سعيدة العلوي الإسماعيلي اللي باقا لحد الساعة محافظة على التراث ديال سلا، التراث ديال الحضرة النسائية السلاوية. شكرا لجميع، شكرا لجمعية المجتمع المدني، وشكرا لجمعية امل سلا برئاسة السيد الشفوعي اللي كانوا هما اللي داروا يديهم معنا وعاونونا وكانوا بجانبنا الى الاخر.